يا مساء الفل عليكم، ازيكم عاملين ايه رأيكم في الفايش ده؟ النهارده هنعمل مع بعض الفايش بخميرة الحمص. طريقته سهلة وبسيطة ومش مكلف، زي ما انتم شايفين شكله هيطلع معاكم حلو جدا اهو. والطعم بجد طعمه جميل جدا، يعني تقريبا قريب جدا للفايش الفطاري اللي احنا بنعجنه بلبن، بس ده هنعجنه بمية. يعني حاجة كده اقتصادية جدا، وينفع تعملوه في الصيام في الفطار، هينفع في كل الأوقات. طبعا احنا عملنا خميرة الحمص، عملتها بمية. فهقول لكم برضو، لان انا ما صورتهاش وانا بعملها، لان ما كنتش متوقعه ان النتيجه بتاعتها تكون حلوه كده بالطريقه دي. اول مره اعملها بالميه. فهي كانت عباره عن معلقتين حمص او 3 من الحمص بتاع المقله المطحون. يعني بتجيب الحمص بتاع المقله وبتطحنيه في الخلاط او في الكبه. طحنه كويسه جدا، وبضيف عليه معلقتين دقيق، يعني معلقتين او 3 مطحونين من مطحون الحمص، معلقتين دقيق وميه مغليه. وبس بنجمعهم على بعض، وتقفلي البطرمان كويس جدا، وبتسيبيه حوالي 24 ساعة أو 48 ساعة على حسب حرارة المكان اللي انت فيه، لحد ما يفصل ويبقى معاكي زي ما انت شفتيه كده في المقطع اللي قبل ده. تمام. هنا دي معايا مكونات العجينة بقى: 3 كيلو دقيق اللي أنا عملتهم. حطيت لكل كيلو كوباية من السمنة، وحطيت لل3 كيلو كوباية من السكر، وفنجان صغير من الكركم، ومعلقة صغيرة ملح. ده السمنة، أي مادة دهنية تنفع تشتغلي بيها على فكرة، بس بلاش زيت، يعني يفضل بلاش زيت. بصوا البرطمان الخميرة أهو زي ما انتوا شايفين، اللي هو معلقتين حمص معلقتين دقيق ومية بتغلي بس. تقفلي عليهم وتسيبيهم يومين أو 3 زي ما انت عايزة، مش هيجرى لهم أي حاجة خالص. كل ما سبتيهم وطولت المدة بيطلعوا نتيجتهم حلوة والريحة حلوة. هنا أنا أول حاجة فضيت الخميرة أهو في الطبق، وحطيت عليها شوية مية تاني. طبعا أنا باخد كل اللي في البرطمان ده حمص ودقيق. حلو. وهستخدم برضو كيس خميرة فورية، عشان طبعا احنا في جو شتاء، عشان الخميرة يعني دي هتغيب لوحدها، هتغيب معايا. فعشان كنت عايزة اخلص على طول. دي كوباية من السكر على 3 كيلو دقيق. ده فنجان من الكركم، ومعلقة صغيرة ملح. ودلوقتي هقلبهم تقليبة كويسة جدا جدا. وبعدين هجيب السمنة وهعاير السمنة. 3 كوبايات لكل كيلو دقيق، كوباية من السمنة. ده كيس الخميرة هفضيه برضو وادوبه. يعني يعتبر حطيت كل الحاجات المكونات الأول السايلة، وحطيت معاها الخميرة ومعلقة الملح وكل حاجة. لا، الملح لسه، الملح هفضيه مع الدقيق. تمام. ده كيس الخميرة، هستنى لما يدوب على قد ما اقدر كده، ادوب فيه اللي انا عايزاه. طبعا بتكونوا متأكدة من نوع الخميرة بتاعتك، وبنقلب فيهم لحد ما يدوبوا كويس جدا جدا. وهجيب بقى السمنة، هعاير السمنة لكل كيلو من الدقيق كوباية واحدة بس من السمنة. عايزة اقولك تقبل ممكن تحط كوباية وربع ولا حاجة، بس هي كوباية على الكيلو، يعني بتكون مظبوطة جدا جدا. دول كده 3 كوبايات اهم. طبعا السمنة انا يا دوب مسيحاها، مش سخنة بتغلي يعني، عشان لو سخنة هتموت لك الخميرة. والمية برضو اللي انا عمالة افضي فيها دي كانت مية دافية، مية دافية مش سخنة بتغلي. لو المية سخنة زيادة بتبوظ الخميرة وهتبوظ العجين. فالسمنة يا دوب سايحة يعتبر دافية، والمية برضو دافية. كده انا قلبت كل المكونات الاول، بنزل بالدقيق وبعجن. ولو احتاجت ميه هتزودي طبعا. تخلي بالك لكل كيلو دقيق ما يزيدش عيار الميه، يعني بميه الخميره كمان لكل دقيق، لكل كيلو ما تزوديش الميه عن كوبايتين 2. في الاول لو حسيت ان العجينه صلبه معاكي وناشفه وقاسيه شويه ومحتاجه سوائل، هتزودي بقى ايه ميه واحده واحده. الفرق بين الفايش دوت والفايش الفطاري هيكون فرق الحاجة اللي بتعجني بيها. في الفطاري هتعجني بسمنة ممكن بلدي أو سمنة نباتي زي ما انت حابة، وهتعجني ببدل المية هيكون حليب. ممكن حليب بس، وممكن حليب على مية، يعني ممكن كوباية حليب على كوباية مية، أو النص والنص على حسب كمية الدقيق اللي انت هتعجنيها. خلاص كده انا فضيت الدقيق اهو، وهبتدي هجمع. عايزه اقول لكم ان انا المقدار الميه اللي انا كنت عماله احط فيه بميه الخميره. آه يعني انا كنت بحط كده بالنظر، ومع ذلك انا ما احتاجتش ميه تاني، طلعت مظبوطه جدا جدا، ما احتاجتش اي سوائل ميه تاني. يعني طلعت العجينه معايا مظبوطه جدا جدا.
يعني أنا كده باعجن عجنت ولميت العجينة ما حطيتش ولا نقطة مية تاني. ريحتها كانت جميلة جدا وانا بعجنها، والريحة بتطلع اكتر في الفرن اثناء التسوية. طبعا الريحة دي من خميرة الحمص اللي احنا عملناها. هقول لكم عليها تاني. عبارة عن كوبايتين، عبارة عن معلقتين او 3 من الحمص المطحون، ومعلقتين دقيق بتقلبيهم في قلب بعض، تحطيهم في برطمان وفضي عليهم مية مغلية لحد البرطمان مثلا يبقى نصه او اكتر، مش هتفرق. وتسيبيهم يومين ملفوفين في قماشة تخينة كده، وتحطيهم في شنطة وتشيليهم في مكان دافي ومكان معتم. حوالي يعني مش أقل من يومين، في الشتا ده مش أقل من يومين هتلاقيها اختمرت وعملت قرص كده على الوش، والمية بتكون تحت يعني بتفصل، بتبقى جميلة جدا جدا. هي دي الخميرة الناجحة. خلاص كده أنا خلصت عجنة اهو ولميتها. تمام كده. هسيبها بقى لحد ما يتضاعف حجمها، غطيها وسبتها، وبتشوفي أي حاجة وراكي بقى بتعمليها بعد ما اختمرت وتضاعف حجمها اهو. بنبتدي بقى نقطع فيها. في طريقتين بقى للتقطيع. الطريقة اللي هي الأصلية بتاعة الصعيد، اللي هما بيسموه الفايش، بيسموه فايش فصوص. فصوص ليه؟ لأنه بيتفصص، عبارة عن بيلزقوا الصوابع العجينة جنب بعض، وبعد التسوية بيتفصص كده حتة قطع زي ما هتشوفوها هوريهولكوا دلوقتي. بتفصصوه وبعد كده بيتحمص وبيكون خلص على كده. الفايش بقى بتاعنا احنا في مصر أو فايش الأفران بيعملوه عبارة عن قرص، أو عبارة عن يعني قطعة كده مستطيلة، قطعة عجينة مستطيلة، وبيتقطع صوابع عادي. آه، هنا أنا عملت في الأول اللي هو الفايش السعيد، الطريقة بتاعته أول مرة برضو أعملها. على فكرة حلوة جدا جدا، أنا عجبتني أكتر من التاني. بس يعني عندي في البيت هنا في اللي اتبسطوا بده وفي اللي اتبسطوا بالتاني، فالطريقة اللي تريحكم تعملوها طالما العجينة واحدة والطعم هيكون واحد. تمام. أنا اهو فضيت الخمر اللي في العجينة وبجمعها تاني، وبعد كده نبتدي نقطعها. بنقطعها اهو قطع صغيرة، بتكون شبه صوابع الكفتة كده، وبتلزقيها في قلب بعض. لان انا كنت الاول عملت مسافة وبعدين قلت لا هلزقهم في قلب بعض عشان التخمير بتاعهم يطلع لفوق، فالصوابع الفايش تبقى عالية لفوق بدل ما تخمر وتوسع كده وتسيح في الصينية. لا انا عايزاها ترفع لفوق. زي ما قلت لكم انا اول مرة اعمل الطريقة دي. حبيت اجرب الطريقتين، بس بجد عجبتني الطريقة دي اللي هي اللي بتاعت الصعيد دي، تعتبر الطريقة الاصلية بتاعتهم في الفايش. انما الطريقة بتاعتنا احنا سهلة برضو، الاتنين سهلين ما فيهمش اي صعوبة. يعني هو الفايش يعتبر كله من اوله لاخره من المعجنات او المخبوزات السهلة. هنا انا حبيت اجرب الطريقة دي، اعملها كده عبارة عن صباع كبير وبعدين قطعته تقطعيه بسكين او باي حاجة، تقطعيها يعني صوابع صغيرة. برضو دي طريقة سهلة، يعني حبيت اجرب تجارب كده وانا قاعدة. وبرضو كل واحد الطريقة اللي تريحه في التقطيع يعملها. هنا انا قطعت شوية اهو ركنتهم على اساس العجينة تريح معايا، وابتدي اعمل كده صوابع
واقطع وارص في الصواني على طول. هو الطريقة دي انا عملت منها صينيتين اتنين، والباقي عملته بالطريقة اللي هي بتاعت الافران، اللي هو بنسوي القرص وبعد كده بنقطعها، وبعد التقطيع بنحمص. وده برضو هنرصه كده صوابع، هنسويه وبعد التسوية بنقلب العكس التسوية وبنديله تحميصة، هتشوفوه دلوقتي. هنا انا حبيت افردها واقطع صوابع، وبعدين اعملها زي صوابع الكفتة كده او صوابع البقسماط. يعني بصراحة كنت عمالة بعمل تجارب وما فصلتش الكاميرا وما رضيتش اقطع من الفيديو واشيل، فسبته لكم برضو ايه تتفرجوا تشوفوني انا عملت ايه فيه. فيعني اهو تجارب مش اكتر. اهو بصوا كنت بقطعها كده قطع، وبعد كده ايه بعملها زي صوابع الكفتة برضو اهي، صوابع صوابع كده، ورصيت في الصينية وخلاص على كده. اهو بنرصها كده جنب بعض، مليت صينيتين بالطريقة دي، والباقي عملته عبارة عن آه، قرص وسويناه. هنا قلت بقى كده كفاية تصوير، وقمت فصلت الكاميرا. ودي صينية من اللي انا عملتهم، وعملت واحدة تاني وخلاص. هنا فضيت بقى العجينة اهي، وبدأت اعملهم ايه الطريقة اللي هي الاسهل بتاعت الافران، عملتها قرص. عملتهم قرص كده زي ما انتوا شايفين، وبفردهم بالطول كده شوية عشان لما اجي اقطع الاقي الصوابع طويلة شوية. لو سبت القرصة مدورة هتبقى الصوابع قصيرة. كله شغال يعني، ما تغلبوش نفسكم. خلاص بسيبهم برضو في الصواني لحد ما يتضاعف حجمهم جوه الصواني، وبعد كده بنبتدي بنخبز على درجة حرارة يعني تكون فوق المتوسطة بشوية. وكنت مولعة الفرن من فوق ومن تحت في وقت واحد، يعني حرارة الفرن بتكون فوق المتوسط بحاجة بسيطة، ان هو بياخد سوا زيه زي اي قرص. لو النار عالية هياخد معاكي لون، يطلع القلب معجن، مش هيكون مستوي، مش هيبقى حلو. يعني خلي النار تكون متوسطة او فوق المتوسطة بحاجة بسيطة جدا. وطبعا كل واحد بيعرف الفرن بتاعته هتشتغل ازاي. خلاص ده بقى اللي هو عملته صوابع. هنا كانت استوى اهو زي ما انتوا شايفين، شكله حلو جدا، لونه حلو وطريقته حلوة جدا كده. بنفصص اهو، عشان كده بيسموه في الصعيد فصوص. بعض البلاد في الصعيد بيسموه كده فايش فصوص. هي دي طريقتهم، بيكون بيعملوا صوابع كده ويرصوها جنب بعض، وبتكون صوابع اكبر من كده كمان. هنرصه كده جنب بعضه وهحمصه. والقرص اهي كانت استوت، وبسيبها لما تبرد خالص، وبعد كده قطعتها صوابع اهي زي ما انتوا شايفين، وبنرصها في صواني وبنحمصها. ريحتها كانت حلوة جدا جدا. بجد جربوا خميرة الحمص بالمية ومعلقتين الدقيق، جميلة جدا وسهلة جدا جدا، مفيش فيها اي تكلفة. اللي مش عايز بقى يعمل خميرة الحمص هتعجني بالخميرة الفورية دي على طول. ده شكل الكمية بتاعتنا اهو بعد ما حمصتها وخلصنا اهو. دول الصينية الصغيرة دي اللي هو اللي انا عملتهم صوابع، والتاني ده اللي هي كانت قرص وقطعناها.
والطريقة اللي تعجبكم اعملوا بيها، في الحالتين حلوين والعجينة جميلة جدا والريحة، وتحسي كده انك انت مليتي بيتك بحاجات حلوة وخير. يعني تمنها في الأفران تقريبا داخل على 40 جنيه الكيلو، يمكن أكتر، أنا مش فاكرة، آخر مرة كان حاجة و30. جربوه، يا رب الفايش بتاعنا يعجبكم، ونشوفكم على خير فيديو جديد، ونشوفكم على خير، باي باي.